السلام عليكم إخواني أخواتي الطلبة، كنشكركم على التتبع ديالكم وعلى التفاعل ديالكم. ما تنساوش ديروا بارطاجي لا فيديو باش يستافدوا جميع الطلبة. هاد الشابيتر في هاد لا فيديو غادي نشرح لي شابيتر ديال لا مونيتير الخاصة بالدروس ديال الأستاذة العمري. أول شابيتر غادي نهضروا عليه سي لا تيوري كونتيتاتيف et analyse classique de la monnaie. La section l'oula, les classiques et la monnaie. Alors la monnaie ne modifie pas la réalité des échanges. Alors les classiques, la monnaie elle est neutre, ou bien un voile quand on a les échanges réels, les produits qui sont à produit. Il y a les classiques alors, la monnaie métallique n'est pas une richesse, c'est le moyen de circulation de la richesse. La monnaie est un simple instrument, pas d'influence sur l'économie. Ou la loi de débouché de Jean-Baptiste Say, le voile monétaire masque la réalité. Les produits achètent, s'échangent contre des produits, puisqu'ils se servent mutuellement de débouché. Il y a un produit qui est un autre produit, mais qui est un produit qui est un produit ومحتاج البرودوي اخر بحال لو تروك المقايضه كنمشي كناخذ ان برودوي عند واحد الشخص وكنعطي له البرودوي ديالي اذا لي برودوي كيبيعوا بعضياتهم. اذا هنا لا موني ما بقات عندها حتى شي دور ولا ما عندهاش حتى شي دور في داك ليبوك ديال لي كلاسيك. Alors c'est avec les produits que se font les achats. Toute offre crée sa propre demande. هاد لا لوا اللي عقلوا عليها مزيان لا لوا ديبوشي ديجا درناها في لي سيمستر اللي قبل. لا لوا ديبوشي كتقول بان toute offre crée sa propre demande. ما تقلبوهاش عقلوا عليها هكا بهذا الوضع هذا لان بارفوا في ليزامون كيقول لك بان لا دوموند كري سون اوفر يرى العكس. الوغ بيان سور لو برودوي اللي بغينا نقلبوا على لي ديبوشي على الفرص ديالو خص يكون ان برودوي اللي عنده واحد ليوتيليتي لان ان برودوي اللي كي لا با ليوتيليتي ما غيبيعش راسو ما تمشي للسوق ما غاديش يشري عندك حتى واحد. الوغ هنا لي كلاسيك كيقولوا بان لا موني اي نوتر ان كان فوال il est un instrument qui facilite les échanges pour éviter le troc. Le troc, le troc اللي هو المقايضة بالعربية. المشكل ديالو أنه مثلا أنا عندي بطاطا وبغيت نمشي نديها للسوق ومحتاج اللحم باغ اكزومبل. هذا ليكزومبل اللي كنا قلنا في لو كور ريسامون. محتاج اللحم خصني نمشي للسوق خصني نلقى واحد كيبيع اللحم ومحتاج البطاطا اللي عندي أنا. Ce qui fait c'est presque impossible. غتمشي عند مول اللحم غيقول لك انا محتاج مطيشه ما محتاجش بطاطا. Ce qui fait خصك تقلب على شي واحد اخر اللي كيبيع مطيشه ومحتاج البطاطا تعطي له البطاطا ديالك يعطيك مطيشه باش تعاود تديها لمول اللحم باش يعطيك اللحم. الوغ هنا جات لا موني باش كتفاسيليتي هاد لو تروك. اي واحد كيبيع شي حاجه في السوق الا وكتعطيه في المقابل ديالها لا موني ما كتعطيش ان اوتر برودوي. الوغ là, Ricardo distingue entre l'analyse réelle et celle monétaire. Alors, l'analyse réelle, pour Ricardo, elle est régie par la loi de Say, qui détermine le volume de la production globale et par les valeurs d'échange. Les valeurs d'échange, c'est le prix relatif. Et dans le produit, quand je fais, شحال ديال ساعات العمل كاين فيه وشحال تقام عليه ديال ساعات العمل ولا ماتيير اللي درنا فيه هذا هو لو بري اللي كيكون بري داشونج. يعني مثلا عندي واحد البرودوي مثلا عندي واحد قرعه باش نصاوبها خاصني مثلا ساعه ديال العمل ديال الخدام في لوزين. ساعه العمل الخدام كيخدم عندنا مثلا ب 15 درهم الساعه. الوغ ساعه اذا هذه القرعه كتقام عليها 15 درهم بالاضافه لا ماتيير بريمير بيان سور مثلا 5 دراهم ديال لا ماتيير بريمير. الوغ هاد لا بوتاي هذه كتقام علينا ب 20 درهم. هاد 20 درهم سي لا فالور ديشونج. ولكن عندنا لاناليز monétaire qui rend compte au niveau général des prix. Alors là, le niveau général des prix qui يحتم علينا أننا ما نشوفوش la valeur d'échange mais نشوفو la valeur réelle. La valeur réelle شنو هي داك لو بري باش غنبيع لو برودوي ماشي بالضرورة يكون عنده علاقه بالساعات ديال العمل اللي داروا في هذاك البرودوي. اكزومبل
الا خديت مثلا اكزومبل ديال شي برودوي كنبيعوه في المغرب، يعني كيتقام علينا في البرودكسيون ديالو بدرهم وكنبيعوه في المغرب بجوج دراهم، يعني درهم ديال الكود دو برودكسيون، درهم ديال لا مارج بينيفيسيير. الوغ هنا مثلا الا خديت داك البرودوي خديت واحد الكونتيتي ومشيت ليترونجي جوج دراهم، انا غنبيع داك البرودوي بجوج دراهم، ما ديك جوج دراهم شنو غتعطيني؟ هنا في المغرب ديك جوج دراهم ممكن تشري ليا خبزه وفرماجه ونفطر بها، مي في ليترونجي جوج دراهم ما غاديش تشري ديك حتى ديك الخبزه ما غاديش تشريها. سو كيفاش شنو غنديرو؟ غادي نحاولو نبيعو داك البرودوي ديالنا ماشي بلو بري اولا ما غنشوفوش، ما غنديروش داك لا فالور ديشونج، يعني نشوفو تقامت علينا بدرهم وغنبيعوها بجوج دراهم، مي غنشوفو ناخدو واحد لاناليز مونيتير، يعني بارابور لو بري جينيرال شحال داير في داك لونتوراج اللي انا فيه ديك ليكونومي اللي فيها، وهذاك البرودوي اللي كنبيعو في المغرب بجوج دراهم غادي خصني نبيعو مثلا ب 20 درهم في لوروب باش يجيني يلاه يجيني 2 اورو، ديك 2 اورو الله نفطر بها بحال في المغرب مع في لو كا ديال جوج دراهم. الوغ هنا غندوزو ليكواسيون ديشونج ديال فيشر، ليكواسيون دي ايشونج ديال فيشر شنو كتقول؟ كتقول لنا بان ام في ايكال بي تي. M, c'est la masse monétaire. V, c'est la vitesse de circulation de la monnaie. P, c'est le niveau général des prix. T, c'est le volume global des transactions. Alors, هنا كيقول الفيشر كيقول بأن V, la vitesse, elle est stable تقريبا à court terme. وكيقول إذا هنا c'est une variable اللي هي exogène خارجة على يعني ما كتأثرش على لا فونكسيون. عندنا T اللي هي الفوليوم دي ترانزاكسيون حتى هي اكزوجين، لان الفوليوم دي ترانزاكسيون راه تقريبا حتى هو ستابل، يعني ما كيأثرش على لا فونكسيون حتى هو، حيت كاين بلان امبلوا، يعني ما عندناش يعني اي حاجه اللي حنا في السوق كتشرى. اذا هنايا التيتا هي الى اكزوجين. فيشر كيقول بانه لي زوتوريتي ميتريز لا ماس مونيتير، اذا ام تاهي الى اكزوجين ما كتأثرش على هاد لا فونكسيون. واحد لا فاريابل اللي هي اندوجين، اون سول فاريابل اللي هي بي، نيفو جينيرال دي بري. الوغ هنا شنو غتولي عندنا؟ ام في ايكال بي تي، كلشي دوك لي فاريابل سون اكزوجين، بي بوحدها اللي اندوجين، كنمشيو لام. اذا ام بوحدها اللي كنقدروا نتحكموا فيها وتبدل لينا لا فالور ديال لا فاريابل بي. اذا حيت عندنا ام في واحد الجهه و بي في لوطر كوتي، اذا هنا ام الا طلعت ام بي كتطلع، ولا هبطت ام لا ماس مونيتير حتى بي غتهبط. اذا ليطا ولي زوتوريتي ممكن يتحكموا في النيفو دي بري باش غير بلا ماس مونيتير. الا لاحوا فلوس كثيره في المارشي غتطلع لا ماس مونيتير، و بار كونسيكونس غيطلع لو نيفو جينيرال دي بري. وإلا نقصنا لا ماس مونيتير من السوق غادي تهبط لا ماس مونيتير بيان سور، وغادي تهبط معاها حتى النيفو جينيرال دي بري. فالوغ في سيكسيون 3 غادي نهضروا على ليكواسيون دو كامبريدج. الوغ في كامبريدج اش كيقولوا؟ كامبريدج خصنا نعرفوا بان كتهضر على لونكيس. الوغ هنايا كتهضر على لا موني ديتوني، الفلوس اللي كنخبيو عندنا اللي ما كنصرفوهمش ما كنخسروهمش. الوغ هنايا في كامبريدج، مع كامبريدج بانت لا نوسيون ديال لا دوموند دو موني اللي هي لونكيس. Alors la demande de monnaie, la demande d'encaisse monétaire résulte de la non-synchronisation. La non-synchronisation, c'est trop la non, باش ما تلقاوش في examen la synchronisation وتجاوبوا عليها. La non-synchronisation entre les recettes et dépenses. إذا اش من encaisse كيهضر عليها في كامبريدج؟ كيهضروا على بعض الناس مثلا موظف عادي ذوي الدخل المحدود، شنو هي لونكيس عنده؟ شنو هي فلوس مخبيه ما خسرهاش؟ راه كتجي عنده ديك الفلوس كتكون عنده كنتيجه لانه غير المصاريف ديالو، الوقت ديال فاش كيخسر يدير المصاريف ما متزامنش مع المداخيل. مثلا انا شديت الصالير ديالي في لو 1 ماي، يعني في واحد شهر 5 شديت الصالير ديالي، ما غنخلصش الكرا، ما غنخلصش الضوء والماء، ما غنخلصش التليفون حتى لو 5. اذا من لو 1 حتى لو 5 انا عندي الصالير ديالي حاطوه في جيبي، حاطوه في الصندوق، حاطوه في الدار في المتجر، ساد عليه. هذه سيتي اونكيس، تخزين ديال الفلوس. ولكن هذا التخزين ماشي شي تخزين اللي هو اكسترا اوردينير، تخزين عادي ناتج على لا نون سانكرونيزاسيون، عدم تزامن والتوافق بين امتى شديت لي روسيت ديالي وامتى خسرت لي ديبونس ديالي. اذا لي روسيت شديتهم وما خسرتهمش،
ما خسرتش، ما درتش دي ديبونس على مده. اذا هنا في الاخر الشهر غتلقاني مفلس ما عندي حتى ريال، سي نورمال. ولكن في واحد الفتره في الشهر كنت جامع الفلوس، مخبي عندي واحد العدد ديال الفلوس. هما علاش كانوا مخبيين عندي؟ غير حيت مازال ما درتش لي ديبونس. هذه كتسمى demande d'encaisse monétaire résultant de la non-synchronisation entre les recettes et les dépenses. Alors là, MD, qui est la demande de monnaie, elle est liée au pouvoir d'achat. Bien sûr, واحد لاباس عليه كيشد 20 مليون في الشهر، كيخبي فلوس، كيخزن فلوس اكثر من واحد كيشد مثلا 3000 درهم في الشهر. الوغ هنا كتبان عندنا واحد لا فونكسيون اللي هي ام دي على بي كتساوي كا ايكغيك. هنا هاد كا، الوغ ايكغيك هو لو ريفوني بيان سور. هاد كا هادي كتمثل لنا لا بروبونسيون كو ان ميناج ولا ان اجون ايكونوميك سويت ديتونير من لو ريفوني ديالو جلوبال. اذا مثلا انا مثلا ايكغيك هو لو ريفوني ديالي، كنشد انا مثلا 3000 درهم، قلت مع راسي هاد الشهر غادي نخبي الربع الصالير ديالي غادي نخبيه ابار. هذاك الربع هو كا في هاد لا فونكسيون هادي. اذا انا جو سويت غاردي ولا تيزوريزي ان كار ديال الكابيتال ديالي. غير هو هاد ام دي على بي كتبين بانه لا دوموند دو موني راه متعلقه ببي، متعلقه بلا رياليتي، متعلقه بلي بري في المارشي. حيت انا الا بغيت نخبي مثلا باش باغ اكزومبل نشري واحد الطابله في السوق، راه ما غاديش نقول فراسي الطابله كدير 50 درهم وغنخبي 50 درهم. فاش نمشي نشري نلقى لا طابله دايره في السوق دايره مثلا 200 درهم، لا خصني نشوف لو بري ريال، خصني نمشي للسوق نشوف لا طابله شحال دايره، نلقاها دايره 200 درهم، عاد نفكر شحال البورسونتاج اللي هو كا داك الفاكتور كا، شحال هو بالنسبه بارابور لو ريفوني ديالي، شحال خصو يكون باش نخبي 200 درهم لونكيس ديالي باش نشري باغ لا سويت هذيك لا طابله. الوغ هنا في هاد لا فونكسيون هادي بلوتو في لا فونكسيون اللي قبل ديال فيشر ام في ايكال بي تي، ما نساوش بان ام في كتسمى لونغل مونيتير و بي تي كتسمى لونغل ريال. غتلقاو في لي زيكزامان، نقدروا نشرحوه من بعد، نديروا الكوريكسيون ديال واحد ليكزامان ديال مونيتير ونشرحوا هاد لو كوتي هذا. إذا هنا كما قلت لكم قبل، لا دوموند دونكيس ريال لي زاجون ايكونوميك ديفينيس لور بوزوان اون تيرم ريال ماشي نومينال. اذا خصو كيشوف لا رياليتي، كيشوف لو بري في السوق في لا رياليتي شحال داير. لو كوفيسيون كا اي لو تو دو ترانزاكسيون توتال كو كونسيرف لي زاجون ايكونوميك. لا موني devient ان اكتيف كونسيرفي. اذا هنا ماشي بحال لي كلاسيك، ولات لا موني اكتيف كونسيرفي، ان اكتيف يعني ولات عندها فاعليه وعندها تاثير في ليكونومي. ماشي بحال لي كلاسيك اللي قال لك بانها نوتر، بانها ان انسترومون وانها فوال، يعني واحد الستار ولا واحد يعني فوال هو الفولار، يعني واحد الغطاء ديال على الحقيقه اللي هي برودوي كيشري برودوي. هنا لا موني الي اكتيف وعندها الي انتيغري في لو مارشي au sein du patrimoine contrairement au classique اللي كيقولوا بانها simple instrument transactionnel. الوغ عندنا هنا واحد النقطه ديال ليفي دونكيس ريال ولا ليفي دو بيغو، ليفي دو ريشيس. شنو هو هذا ليفي هذا دو بيغو او لا ايفي دو ريشيس؟ هو ملي كطلع لا اوفر دو موني، الفلوس موجوده كثيره، الفلوس في المارشي كيطلعوا لي زونكيس. يعني انا ملي كيكون مثلا عندي عندي 3000 درهم مونسيولمون، كتكون عندي 3000 درهم، واحد الشهر عندي 20000 درهم، 2 المليون. اش كندير؟ كنولي نخزن فلوس كثر. كانت ملي كتكون عندي 3000 درهم كنخزن غير 100 درهم مثلا في الشهر. دابا عندي 2 المليون، شنو غادي ندير؟ ما غاديش نخزن 100 درهم بيان سور، واخا نكونسومي بزاف، غادي نخزن مثلا 2000 درهم. اذا لونكيس كطلع. الوغ هنا ملي كطلع لونكيس انا غنحس براسي غيش، لاباس عليا، عندي 2000 درهم مخبيها. هنا لا كونسوماسيون انفستيسمون غادي تطلع. الوغ عندي فلوس كثيره مخزنه، اذا كنولي كندور في السوق، كنمشي لي زيبر مارشي مثلا، كتولي تبان لي شي حوايج ما كنتش باغي نشريهم، دابا ولاو كيبانوا ليا قادر نشريهم، كنحس براسي غيش كنشريهم. اذا كنزيد في لا كونسوماسيون ولا كنزيد في الانفستيسمون، هنا كتولي لا دوموند جلوبال كتزيد. لان انا الا كنحس براسي غيش وكنزيد كنكونسومي والاخر كيكونسومي وهذا كيكونسومي، لان لا ماس مونيتير عندنا كاملين طالعه، هنا كنوليو كاملين كنطلعوا لا دوموند جلوبال. وملي كطلع لا دوموند جلوبال كتكون واحد النتيجه ديالو هي لا اوس دي بري. لي بري كيطلعوا، لان ملي كتمشي للسوق كتبيع خضره مثلا،
الناس ملي كيكونوا كثار جاو كيشريو عندك الخضره، يعني كاينه لا دوموند كثيره، كتولي انت كتطلع الثمن، لان كتشوف راسك انت السلعه ديالك مطلوبه، ويعني لا هوس دي بري. ولكن الا كان العكس، كانت لا موني قليله، الناس عندهم فلوس قليله، فلوس ما كاينش فلوس في السوق بزاف، كيمشي للسوق الانسان كيقدر يدور على 6 الخضاره، كلهم كيسولوا شحال المطيشه، كيقولوا هذا 3 دراهم، يمشي عند الاخر يقول شحال المطيشه، يقول ليه 3 دراهم، يمشي عند الاخر يقول ليه المطيشه شحال 50، كيقلب على ارخص واحد، يقدر يلقى كلهم دايرين واحد الثمن وطالع بالنسبه ليه، غيخلي يدير بالنقص من المطيشه. اش كيديروا دوك الخضار هذيك الساعات ملي كيشوفوا الناس كيجيو عندهم بزاف وكيسولوهم على الثمن ديال الخضره وما كيشريوهاش وكيمشيو بحالهم، كيضطروا انهم ينقصوا من لا مارج بينيفيسيير ديالهم، يقدروا يبيعوا براس المال، يقدروا يبيعوا بخطيه قليله، خصهم غير اللي كيديروا السلعه ديالهم، لان غادي تخسر لهم الا بقات عندهم مده طويله، سو كيفي كينزلوا الثمن. اذا ملي كتنقص كتهبط لا دوموند جلوبال، حتى لي بري كيهبطوا معاها بيان سور. الوغ غادي نحبسوا هنايا، الله يجزيكم بخير، نحبسوا غير في هذا الشابيتر هذا، وفي لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نخدموا على شابيتر 2 اللي هو لاناليز كينيزيان دو لا موني. شكرا على التتبع ديالكم، ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو وديروا جيم وصابوني باش ان شاء الله تعاونونا نديروا دوطر فيديو، وباش تشجعونا على اننا نديروا لي فيديو اكثر واحسن ان شاء الله. الله يمسيكم على خير.